السلام عليكم اخوان، كي نتوما لاباس عليكم بخير صحه لاباس. اليوم جبت لكم الطريقه ديال اصلاح الكارت سي دي، الكارت ميموار. كانت عندك خدامه وما بقاتش خدامه، كتقرا لك في الهاتف في التليفون بوحدها. اليوم جبت لكم الطريقه ديال الاصلاح ديالها، والطريقه سهله بزاف، ما عتخسر حتى شي حاجه، حاجه بسيطه بزاف غادي تعدل الكارت ميموار ديالك. حتى ولا كانوا عندك فيها تصاور فيديوز اي معلومات راه غادي تجبرهم باقيين فيها، ما يمشيوش ما يضيعوش. نتوما ما عليكم الا تشتركوا معنا في القناه وتدعمونا باللايك وتبارطاجيو معنا الفيديو باش القناه تزيد تكبر ونزيدو نجيبوا لكم جديد دائما ان شاء الله. ما عليكم الاخوان، دابا غير تتبعوا معايا هاد الفيديو، شوفوا كيف غنعمل انا الطريقه وانتوما غادي تتبعوها وغتخدم لكم ان شاء الله بالتجربه. كارت الميمورية هادي كما كتشوفوا الاخوان 16 جيجا، باش ما تقولوش عم بدلتها ولا شي حاجه. تابعوا معايا، حنا غنركبوها غنقيسوا لكم كارت ميموار تشوفوها ما خدامه بعينين ديالكم. كارت ميموار ها هي ما كتقراش نهائيا. هادي انتظروا واحد الدقيقه ندخلوا للستوكاج ديال التليفون. هنايا كي خصها تعطينا ميموار التليفون، ها هو كيبان، وتحت منا تبان كارت سيدي ما كتبانش على الرودي ماريو التليفون. بس كاين تليفون خصك ترودي ماري عاد تقرا لك كارت ميموار، عاد تشوف واخا الرودي ماري واهره ما عاد تقرا شي كارت ميموار. صبروا معنا واحد الدقيقه الاخوان، الله يجازيكم بالخير. غندخلوا للبارامتر، غنمشيو للموطع ديال ستوكاج لاباراي، غندخلوا لستوكاج كبير. ها حنايا كارت ميموار ما كتبانش، خصها تبان في القاع تحت ابليكاسيون، خصها تبان كارت ميموار. غنحيدوها، نزلوا الهاتف كما كتشوفوا الاخوان. ديك السنان راه هما هادوك السنان هادو خصهم يتحكوا. شبر شي حاجه بحال شي موس شي يبره، هاد السنان هادو تبقى تحكهم كاملين بيهم. غتحك مزيان ديك السنينات وحاول عليهم، غتحك مزيان ديك السنينات هادوك كما كتشوفوا. كنعطكم وهاد البلاصه هادي اللي كنوريكم دابا، هادي صبر بريكه في يدك وسخنها غير شويه ماشي بزاف. عاود كترجع ديك السنينات كتحك شويه بشويه عليك كتحك، والطريقه خدامه 100%. وإلا ما صدقتلك شي مره الاولى عاود حاول مره ثانيه، ما صدقتش ثانيه حاول ثالثه حتى تصدق ان شاء الله، وغادي تخدم لك كارت ميموار. تبعوا معايا الطريقه كيف كنحك انا هاد البلاصه هادي. كنحك ديك السنينات هادوك كيكونوا بحال اللي بردوا بحال تشمعوا، على داك الشيء ما كتبقاش خدامه. وهي طريقه سهله والامر سهل، الحل بين يديكم. احنا غنركبوا كارت ميموار الرودي ماري والهاتف، اولا ندخلوا اون دايركت نجربوا حنايا بلا ما الرودي ماريو. احنا غندخلوا الموطع ديال الابليكاسيون، نتسناو على بد ما يطلع لنا ستوكاج، ندخلوا للستوكاج، كليكيو على ستوكاج الاخوان. كما كتلاحظوا دابا هي بانت كارت سيدي نساحيت مكتوبه، كارت ميموار راه مقريه دابا، وهنيئا واخيرا ها هي خدمت. هاد كارت ميموار هادي عندها عام ونص، وهي يعني مبقاتش كتسقر، مخسره منزله عام ونص. 16 جيجا فيها، والحمد لله التصاور والفيديوز وكلشي رجع فيها. المهم الاخوان، ما تبخلوش علينا بجيم وبالاشتراك وبارطاجيو معنا الفيديو، الله يجازيكم بالخير. انا راه ما بغيتش هاد الطريقه هادي نبقى نقول للناس نعدل لكم كارت مور ندخل بها الفلوس، انا بغيت نشارك معكم باش كاملين نستافدوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.